هاي شاهدوا الحياة الليلية الجميلة الباردة اللي راح تموت من البرد هنا اذا جيت. لا شباب، حقيقة شوارعهم كلش حلو مزينيها. طلعنا من المترو. الصراحة هذا أسرع مترو لحد هسه راكبه بحياتي، كلش كان سريع، وعند الصعدة مال الدرج هاي كلش طويلة، يعني بحيث الطريق كان أسرع من ما صعدتي بالدرج. درج طويل ومسافة طويلة، والدرج هم سريع بس مسافة كلش طويلة. حلو. Çok sağ ol abi. حلو، اجواء باردة جميلة. حب شمس قمر، لا حب شمس قمر، شو اسمه؟ شعر بنات. شمس قمرتي انا. الله برا. صراحة جورجيا بالليل بيها إضاءة كلش حلوة، يعني صارفين على الإضاءات. هسه هذا الشارع اللي احنا بدنا نمشي فيه ما يخلص عبارة عن كله إضاءات. حلو. هاي وصلنا الشارع بيها activity هواية، بيها كلوبات هواية أكيد، وبيها كوفيات ومطاعم نوعا ما. فخليكم ويانا ناخذكم فرة هنا، واذا كان اكو شيء ينك الحلال اكيد راح ناكله. هذا هو الدخولية. خلينا نطب نستكشف المكان وياكم. هذا قطار جميل، اطفال العاب يلعبون. هاي يلعبون هنا. هذا المكان حسب ما شفناه بال شو اسمه بالماب، اكو صايرة مثل مدينة مال كريسمس وهاي السوالف. هذا هسه فرحانين بالكريسمس بعد مرور ما ادري 90 يوم، هذا هسه فرحانين. اوه هيك هاي شجرة كبيرة. هاي المطاعم هناك تبكي. فنشوف شنو اكو شغلات رامين يحبها نشتريها له، ولا يهمك رامين. رامين يلا نتجي. يلا خلينا نلعب. ولا يجروا اخي. خلينا نلعب. حلو، مكان لا بأس به. نشوف ايش عندهم شغلات نقدر ناكلها. هاي كيك وهاي السوالف، ما علينا بالكيك، احنا نريد شغله نعرف نستطعمها. الكيك بالاخير، بس ال view حلو صراحة. ال view خنفشاري. هاي جيب اطفالك تلعبون هنا، وانت تاخذ لك فره تاكل. هاي هنا coffee. نشوف شو يصير. جميل. هاي ناس يبيعون. هاي هنا تدفئة كوفي. ما اعرف ناس ليش متجمعة. التجمع مال الاذربيجان يفوز. والله طلع هواية ما يخلص. متجمعين ويتدفون، واحد يتدفى بالله، احنا نتمشى وحدنا بس. جيد جميل. ايه اشوي حجي، اشوي اشوي براحتك. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Alex. Alex. الفكرة انه هاي الشغلات اللي يبيعوها ماكو اي شيء شفتها مكتوبة في شيء حلال. بس ماكو، ما اشتم اي ريحة انه اشتهي اكلها. ليه؟ بسبب البرودة احتمال ما اشتم شيء. هلا هلا علي. هاي شنو هاي؟ هاي ايش يسوون هذولي؟ فرحانين كلهم ها؟ شنو هاي؟ يسوون dance. مدينة كبيرة وفيها وايد شغلات. يلا بابري. برو تصوير. رامين عجبه الجو هنا. يريد يروح. I don't know how to do it. يريد يروح يركض، بس قلت له عيب انت رجال يسرع. I don't know how to do that. I haven't seen like Siz bol bol fotoğrafı çekin. Şey, رامي. بوني وانا مشتوى. وتيه بونشتي. Wine مشروب. It's a mulled wine. عندي كلنا نزلنا وش تيجي كان ابقى وش رامين خبره بهاي السوالف. او كان فاندي برادر. بابا فاندي ومشي. Вообще هسه هذا اللي يبيع شغلات جميلة. سلام. سلام. Vlog. Yes, vlog. Good. Good. يقول good guy. We are bad guy. هو اشياء كانت. برنامج كويس كاكا. هنا طبينا بمكان يبيعون شغلات اللي هم صانعينها اعتقد، فجميل. هاي اكسسوارات، هاي هم شو اسمه صناعة يدوية. هاي هنا خاية سدوها خلصت. او هاتيني نيوي هسه بقرينو بلاكي كذا. بالضبط. هسه نرجع في الطريق الاخر لان اكو اكثر من طريق يوديكم. جيد جميل. شنو شو المكان ما يخلص، نروح نتمشى وما يخلص، نتمشى وما يخلص. ما اعرف زي ما اريد شغله. هذا ما يبيعون دباديب. باع الاضاءة الجميلة هنا، باع full of اضاءة، كهرباء هنا يقرا بالسالب. ها؟ حلو، هاي الضوءات حلوة. هذا بالكاميرا، تحياتي له. بجدي ايه resource هذا بجدي. هذا المصور، تحياتي له. يجي يوم وتشتغل عندي بس ما يخالف. لما خوش حبيبي. هاي هنا ما تزحلق، بس ما حد يزحلق، ما اعرف ليش. لان الاجواء باردة اكيد. حجي عاش ايدك، حجي ينظف فوق الضمير، هذا يدل على انه الاحسان في العمل موجود هنا. هاي احنا نصور هيك اذا لا حد يعرف، نصور ورافعيها للكاميرا على مود تاخذون يعني كل المناظر. ماكو مدى اشوف دا ازدحام، بس ماكو شيء يعني شيء اكله في شيء ماكو. O zaman Emirhan'ı bekliyor. Yani o zaman Emir'i bekliyor. يعني هم جلوبات وايد، like subscribe للجلوبات. لو انا جاي او هاي ما اعرف شنو هو. هنا هاي هنا اعتقد منتظرين مغني في الشيء. هاي هناك كمان التثلج، هاي تزحلق تزحلق. ها؟ يلا شنو هو قناة الوداع؟ اگر استا موبایل كده. ناصر Zor bir zaman diyor. يلا سيشي ما ها؟ هنا والعياذ بالله هواي شو اسمه يبيعون كحول، لان اكيد دولة مو مسلمة فتلقى هواي اماكن يبيعون كحول، اكيد لان يحتاجون يتدفون، فما يشربوا احتمال يتدفون، يعني هم راح يتدفون هسه بس بعدين يا يابا شلون دفى راح يتدفون بالاخرة، يا يابا الله يسهلهم، الله يهديهم. الحلو بهاي الدول اللي تزورها كل واحد له علاقة بنفسه، أنا شفت عركة مثلا واحد يتعدى على الآخر أو أي شيء، لا أو واحد شو اسمه تحارش أو شو اسمه، لا ماكو هنا كل واحد بنفسه وعائلته وفرحانين بالوضع وهاي بس هالقد. يلا باو برونومي. هاي هنا قاعدة عربية، هاي الحجية مسوية سنون حديد. اكو مشاوي شي بس ماكو يعني ما دا احس. احنا رايحين نجرب هذا الشيء، نجرب اكله اثرية اصيلة، ماكو شغلات كلها مال تدفئه ومسويها. رامي.